بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه الأخيار أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الطلاب في سلسلة دروس مادة العلوم للصف الثالث متوسط، الوحدة الأولى، طبيعة العلم وتغيرات الأرض، مع الفصل الثاني بعنوان تغيرات الأرض. يحتوي هذا الفصل على 3 دروس: الدرس الأول الزلازل، الدرس الثاني البراكين، الدرس الثالث الصفائح الأرضية وعلاقتها بالزلازل والبراكين. الفكرة العامة لهذا الفصل: تحدث معظم الزلازل والبراكين على حدود الصفائح، حيث تتحرك الصفائح الأرضية حركة نسبية بعضها إلى بعض. إليكم مقدمة للفصل الثاني. ماذا تشاهدون في هذه الصورة؟ إنكم تشاهدون تدفق لابة حارة من أحد البراكين، وإن هذه اللابة عندما تلامس ماء البحر فإنها تبرد وتتصلب مكونة صخورا نارية بركانية. إن هذه اللابة الحارة عندما تتدفق إلى أسفل الجبل البركاني فإنها قد تغمر المباني الصغيرة وتهدم المنازل والأبنية، ويكون ذلك بعد سلسلة من الزلازل. فهل تعرف سبب ذلك؟ وهل هناك علاقة بين الزلازل والبراكين، أم أن كل منهما يحدث مستقلا عن الآخر؟ الجواب: ليس شرطا أن تحدث الزلازل والبراكين في نفس الزمان والمكان، فكلاهما يرجع حدوثه لعوامل تحدث في باطن الأرض، ويمكن تفسير هذه الأحداث عن طريق معرفة الظروف والأحداث المشتركة بين البلدان الأكثر تعرضا للزلازل والبراكين. وإليكم التجربة الاستهلالية، وهي بعنوان شيد بقوة. الهدف من التجربة تعريف الطلاب بقوة الزلازل، وأن تعزيز الإنشاءات وتقويتها يساعد المباني على الصمود في وجه قوة الزلازل العاتية. نحتاج إلى قطع أو مكعبات خشبية، وأيضا نحتاج إلى قطعة من الكرتون المقوى وأشرطة مطاطية. تنفيذ التجربة: قم بتشييد مبنى من 4 جدران مستخدما مكعبات خشبية. وضع قطعة من الكرتون المقوى فوق الجدران ال4 لتمثل سقف المبنى، ثم قم بهز الطاولة التي عليها المبنى بلطف وصف ما يحدث. والآن قم بإعادة إنشاء المبنى، ولف شريطا مطاطيا كبيرا حول كل جدار من المكعبات، ثم قم بلف شريطا مطاطيا آخر حول المبنى. والآن قم بهز الطاولة بلطف مرة أخرى وصف ما حدث. التفكير الناقد: في الحالة الأولى أثر الاهتزاز بشكل أكبر على المبنى. في الحالة الثانية إن الأربطة المطاطية دعمت المبنى وجعلته أقوى. الفرضية: تحتاج المباني إلى المزيد من الدعم لمواجهة الزلازل. يمكنكم أعزائي الطلاب عمل مطوية كما في الكتاب وكما تشاهدون في هذا الشكل، وأيضا يمكنكم الإجابة على عبارات هذا الجدول الخاص بتهيئة الفصل. فإذا كنت توافق على العبارة فاكتب حرف ميم في عمود قبل القراءة، أو اكتب حرف غين إذا كنت لا توافق على العبارة. والآن نبدأ بالجزء الأول من درس الزلازل، وسنتحدث فيه عن الصدوع والموجات الزلزالية. نبدأ بأهداف الدرس. الهدف الأول: أن توضح كيف تحدث الزلازل نتيجة تراكم الإجهادات في صخور القشرة الأرضية. الهدف الثاني: أن تقارن بين الموجات الأولية والثانوية والسطحية. أما المفردات الجديدة في هذا الدرس فهي الصدع، الزلزال، بؤرة الزلزال، الموجة الزلزالية، المركز السطحي للزلزال. الأهمية: تساعدك دراسة الزلازل على معرفة أماكن حدوثها وكيفية الاستعداد لها. مراجعة المفردات: الطاقة هي القدرة على إحداث تغيير أو إنجاز شغل. والآن ماذا تشاهدون؟ ما سبب هذه التشققات والتصدعات في المباني؟ أحسنتم، إنها آثار بسبب الزلازل. أعزائي الطلاب، من منكم يستطيع أن يذكر آية من القرآن الكريم ذكرت شيئا عن الزلزال؟ أحسنتم، إنها سورة الزلزلة.
قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. استخدم مقياس ريختر لقياس قوة الزلازل أول مرة عام 1935 ميلادي، ومنذ ذلك الحين تعلمنا الكثير حول أسباب الزلازل، فأصبح يمكن توقع مكان حدوث الزلزال، ولكن من الصعب توقع زمن حدوثه. تأمل آثار الدمار الذي خلفته الزلازل. يحتاج المجتمع غالبا إلى سنين طويلة حتى يتعافى من آثار الزلازل المدمرة، وحتى نعرف كيف يحدث الزلزال وما سبب حدوثه انظر للشكل وأجب عن هذا السؤال. ماذا يحدث لغصن الشجرة عند محاولة ثنيه؟ يمكن أن نثني الغصن الجاف بمقدار محدود قبل أن ينكسر، وعند القيام بثنيه فإنه يختزن طاقة وضع، ثم تتحرر هذه الطاقة على صورة اهتزازات عندما ينكسر الغصن. إن ما يحدث لغصن الشجرة عند ثنيه يماثل ويشابه ما يحدث للصخور عند تعرضها لقوى سحب أو دفع، فيحدث ما يعرف بالارتداد المرن. ارتداد المرن هو عودة حواف الأجزاء المكسورة سريعا إلى مكانها الأصلي بعد تعرضها لقوة سحب أو دفع، ونتيجة لتعرض الصخور للإجهادات تتراكم طاقة بداخلها، ثم تتحرر هذه الطاقة فجأة نتيجة لتكسر الصخور وتحركها. تؤدي هذه التكسرات والحركات إلى حدوث اهتزازات تنتقل خلال الصخر ومكونات الأرض، وإذا كانت هذه الاهتزازات كبيرة فإننا نحس بها على هيئة زلزال. إذن ماذا يقصد بالزلزال؟ الزلزال هو الاهتزازات الناتجة عن تكسر وحركة الصخور، ويسمى الكسر الذي تتحرك على امتداده الصخور وتنزلق بالصدع. إذن يمكن أن نعرف الصدع بأنه الكسر الذي تتحرك على امتداده الصخور وتنزلق. والصدوع أنواع، ويعتمد نوع الصدع على نوع الإجهاد المؤثر في الصخر، فهناك الصدع العادي والصدع العكسي والصدع الانزلاقي أو يسمى الصدع الجانبي. والآن عزيزي الطالب، من خلال الصور التالية حاول أن تحدد أنواع الصدوع. أحسنتم، والآن سنعرض لكم الإجابة الصحيحة. الصورة الأولى لليمين هي صدع انزلاقي، حيث نلاحظ حركة الصفيحتين باتجاه جانبي لبعضهما البعض. والصورة الثانية صدع عادي، حيث الصفيحتين تبتعدان عن بعضهما البعض. والصورة الثالثة لليسار صدع عكسي، حيث أن حركة الصفيحتان عكس بعضهما أو تتحركان نحو بعضهما البعض. سأوضح لكم أنواع الصدوع بشكل أكثر، وسنبدأ بالصدع العادي، حيث ينتج عندما تسحب الصخور من الجانبين، أي عندما تبتعد عن بعضهما البعض، وسبب ذلك هو وجود قوى شد أو تسمى إجهادات الشد، فتتحرك كتل الصخور التي تقع فوق مستوى الصدع المائل إلى أسفل نسبة إلى الصخور التي تقع أسفل المستوى. النوع الثاني من الصدوع الصدع العكسي، ينتج عندما تدفع الصخور من الجانبين، ويحدث ذلك بسبب قوى الضغط والتي تسمى إجهادات الضغط، حيث تتحرك كتل الصخور التي تقع فوق مستوى الصدع المائل إلى أعلى نسبة إلى الصخور التي تقع أسفل المستوى. أما النوع الثالث والأخير من أنواع الصدوع هو الصدع الانزلاقي، ويسمى أيضا الصدع الجانبي، وينتج عندما تتعرض الصخور لقوى تؤثر فيه بصورة جانبية، ويحدث ذلك بسبب قوى القص والتي تسمى أيضا إجهادات القص، حيث تتحرك الصخور على جانبي الكسر بعضها بجانب بعض في اتجاهين متعاكسين. والآن اختبر نفسك. السؤال الأول: ما المقصود بالزلزال؟ أحسنتم، الجواب
الزلزال هو الاهتزازات الناتجة عن التكسر وحركة الصخور. السؤال الثاني: ما نوع الصدع الذي يتكون بسبب قوى الشد؟ بارك الله فيكم، الجواب الصدع العادي. والآن لأطرح عليكم بعض هذه التساؤلات والتي ستجد إجاباتها من خلال دراستنا في هذا الفصل. والأسئلة هي: من أين تأتي القوى التي تؤدي لتشويه الصخور أو كسرها؟ لماذا تتشكل الصدوع؟ لماذا تتكون الزلازل في أماكن محددة؟ كيف تنتج القوى داخل الأرض؟ أعزائي الطلاب، لنعلم أن المسؤول عن الحركة النسبية للصفائح الأرضية وعن حركة بعض أجزاء القشرة الأرضية فوق الستار هي القوى الداخلية في باطن الأرض، وهذا ما سوف تتعلمه من خلال دراستنا لهذا الفصل. والآن أطلب منكم أعزائي الطلاب أن تصفوا ما تروه في هذه الصورة. تتولد الموجات الصوتية من اهتزاز الحبال الصوتية في الحنجرة، ثم تنتقل هذه الموجات عبر الهواء لتصل إلى الأذن وتسمعها. كذلك يحدث لموجات الزلازل، حيث تنشأ ثم تنتقل في مواد الأرض وعلى سطحها. فلنتعرف معا على موجات الزلازل. إن الموجات الزلزالية هي الموجات التي تصدر عن الزلازل وتنتقل عبر مواد الأرض وعلى سطحها. ويشبه انتقال الموجات الزلزالية انتشار موجات الماء عند اصطدام حجر بها. تسمى النقطة داخل الأرض التي تبدأ الحركة عندها وتتحرر الطاقة ببؤرة الزلزال. ونلاحظ بالشكل امتداد الصدع الذي تتحرك الصخور على امتداده وتنزلق. وتسمى النقطة التي على سطح الأرض الواقعة فوق بؤرة الزلزال مباشرة بمركز الزلزال السطحي. والآن لنجب على سؤال: ماذا قرأت؟ أين توجد بؤرة الزلزال؟ أحسنتم، الجواب عند نقطة في باطن الأرض تبدأ عندها الحركة وتتحرر طاقة. والآن اختبر نفسك بهذا السؤال. انظر للشكل الذي يوضح حدوث زلزال، حيث تشاهدون موقع بؤرة الزلزال. أين يقع المركز السطحي للزلزال في هذا الشكل؟ هل هو عند النقطة A أو B أو C؟ بارك الله فيكم، إن مركز الزلزال السطحي يقع عند سطح الأرض وفوق بؤرة الزلزال مباشرة، إذن سيكون عند النقطة C. لنستكمل الآن الموجات الزلزالية. ينتج عن الزلزال 3 أنواع من الموجات، وهي الموجات الأولية والموجات الثانوية والموجات السطحية. وسنتحدث عن خصائص كل نوع من الموجات الزلزالية. ونبدأ بالموجات الأولية. يرمز لها بالرمز B، وهي الأسرع حركة وانتقالا داخل الصخر، وتسير في باطن الأرض، وهي موجات طولية، أي لها تضاغط وتخلخل، حيث تتحرك جزيئات الصخر فيها إلى الأمام والخلف، أي تهتز في نفس اتجاه حركة الموجات. أما الموجات الثانوية يرمز لها بالرمز S. تنتقل هذه الموجات خلال المواد الصخرية وتسير في باطن الأرض، وهي موجات مستعرضة، فجزيئات الصخر تهتز بشكل عمودي على اتجاه حركة الموجات. ومن خلال دراسة هذه الموجات تم معرفة الكثير عن باطن الأرض. أما النوع الأخير من الموجات الزلزالية وهي الموجات السطحية، هي أطول الموجات الزلزالية وأقلها سرعة، وهي المسببة لمعظم الدمار أثناء حدوث الزلزال. وحركتها معقدة، فبعضها يتحرك على امتداد سطح الأرض، ويؤدي ذلك لتحريك الصخر والتربة حركات جانبية وإلى أعلى وأسفل مثل حركة موجات البحر. وبعضها تهتز من جانب إلى آخر بشكل أفقي وبصورة موازية لسطح الأرض. ويمكن أن تكون هذه الموجات هي المسؤولة عن تدمير المنشآت والأبنية. والآن وقبل الختام، اختبر معلوماتك من خلال هذه المقارنة والتصنيف. لدينا أنواع الموجات الزلزالية
الموجات الأولية والثانوية والسطحية، وإلى اليمين مجموعة من الخصائص والصفات الخاصة لهذه الموجات. عليك عزيزي الطالب أن تضع كل صفة تحت نوع الموجة الزلزالية الصحيح. لنبدأ بأول خاصية، وهي موجة يرمز لها بالرمز P. أي من هذه الموجات الثلاث هي؟ أحسنتم، إنها رمز للموجات الأولية. والآن موجة يرمز لها بالرمز S. رائع، إنها الموجات الثانوية. أي الموجات مسببة لمعظم الدمار أثناء حدوث الزلزال؟ بارك الله فيكم، إنها الموجات السطحية. موجات مستعرضة. أحسنتم، هي الموجات الثانوية. موجات طولية. أحسنتم، هي الموجات الأولية. والآن سؤال: ما الأسرع انتقالا داخل الصخر؟ بارك الله فيكم، إنها الموجات الأولية. سؤال: تهتز في نفس اتجاه حركة الموجات؟ أيضا الموجات الأولية. والآن متبقي خاصيتين، وهما من خلالها تم معرفة الكثير عن باطن الأرض، والأخيرة أطول الموجات الزلزالية وأقلها سرعة. لن أخبركم بالإجابة الصحيحة، وأطلب منكم أن تكتبوا ذلك في التعليقات. سأخبركم أيضا بخاصية مشتركة بين الموجات الأولية والثانوية، وهي أنهما تسيران في باطن الأرض، أما الموجات السطحية فهي تسير على سطح الأرض. وهكذا نكون قد وصلنا وإياكم لنهاية الجزء الأول من درس الزلازل. تحدثنا فيه عن المقصود بالزلزال والصدع وأنواع الصدوع، وكذلك أنواع وخصائص الموجات الزلزالية. وإليكم الخلاصة ومراجعة لأهم النقاط الواردة في الدرس. السؤال الأول: ما هو الزلزال؟ الجواب: هي الاهتزازات الناتجة عن التكسر وحركة الصخور. السؤال الثاني: ما هو الصدع؟ الجواب: هو الكسر الذي تتحرك على امتداده الصخور. سؤال: اذكر أنواع الصدوع. الجواب: صدع عادي، صدع عكسي، صدع انزلاقي. سؤال: ما الفرق بين بؤرة الزلزال ومركز الزلزال السطحي؟ الجواب: بؤرة الزلزال هي النقطة داخل الأرض التي يبدأ عندها الزلزال، أما المركز السطحي فهو النقطة التي على سطح الأرض الواقعة فوق بؤرة الزلزال مباشرة. سؤال: عدد أنواع الموجات الزلزالية. الجواب: موجات أولية، موجات ثانوية، موجات سطحية. وإلى أن ألتقيكم في الجزء الثاني من الدرس، يسرني تلقي ملاحظاتكم وأسئلتكم واستفساراتكم بكتابة ذلك في التعليقات أسفل هذا الفيديو. كذلك نحتاج دعمكم بنشر الفيديو وضغط زر الإعجاب حتى نستمر في تقديم المفيد. أسأل الله لي ولكم التوفيق والنجاح. شكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.